لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كلشي بخير وعلى خير، كلشي مزيان. ميرسي بور لي نوفو زابوني، كنبغي نشكركم كلشي على لي كومونتير ديالكم وكلشي. بون دابا اليوم غادي نبدا معكم واحد لا فيديو تابعه لويفي على ليشونج دو بيرمي. الناس اللي انتريسي بور ليشونج دو بيرمي اللي جاو لهنايا لفرنسا غنوريكم لي زيتاب وكلشي اللي دوزت انا. فيك يلا كي دفعتو هادي 2 سمان، الوغ داكشي اللي كاين جديد انايا غادي نعطيه لكم. لا بروميير دي شوز البنات هي انكم تكونوا دزتو من لويفي، تكون عندكم هذيك لا فينيت ديال لويفي. هذه لا بروميير دي شوز ضروري ومؤكد تكون عندكم، لحقاش الا ما كانش عندكم راه ما تقدروش تدفعوا البيرمي، سي امبوسيبل. ما غاديش تقدروا يعني يعطيوه ليكم، ضروري خاصها تكون عندكم. الوغ لا دوزيام شوز اللي خاصها تكون عندكم هي هاد لاتيستاسيون. انا غادي نوريها لكم، تكونوا جبتوها معكم من المغرب. هاهي هادي خاصها ضروري تكون عندكم، راه كتاخذوها من التجهيز مني فين دوزتوا البيرمي كتاخذوها، كيعطيوها لكم تمشيو وطلبوها ليهم. هادي كتكون فالابل 3 موا. الوغ ثالث حاجه البنات هادي خاصكم تاسيستيو عليها، وهي لو رونديفو. لو رونديفو كتاخذوه سور انترنيت. هانتوما كيف ما كتشوفوا انا حاله لكم لاباج ديال البلاصه فين ساكنه انايا. الوغ البريفكتور ديالي خاصكم تاخذوا الرونديفو. البريفكتور ساكنين في باريس، بوردو، بريفكتور ولا سو بريفكتور. الوغ الرونديفو كتاخذوه كيف قلت لكم باغ انترنيت، و ضروري خاصكم تاخذوه لو ديمونش مع 12 الليل. هادي ضروري، الا ما كان شي نهار اخر هانتوما غادي ناسيي معاكم. هانتوما بروندغي ان رونديفو كيف ما كتشوفوا. غنمشيو هيا ايشونج دو بيرمي اترونجي، غنكليكي هنا كيف ما كتشوفوا معايا. هانتو انا غناسيي ناخذ دابا افيكتوي. غتكوشيو هاد لاكاز، هي كتبان لكم هاد لاك افيكتوي اون دوموند دو رونديفو. هنا il n'existe plus de plage horaire libre. alors ما كاينش، ما تقدروش تاخذوه بالنهار ولا شي جوغ اخر، سي امبوسيبل، ما غاديش تاخذوه. تاسييو ديمونش ا مينوي. انا ما جربت المره الاولى بروميي ديمونش، المره الثانيه لا بروميير فوا عاد باش قدرت انني نديروه. وخاصكم هكا بحال يكونوا 2 بيرسون، واحد شاد البيسي واحد شاد لا تابليت ولا شي حاجه هكا، غيكون حسن. جوج لي بيرسون اون ميم طون، حلوا لاباج 2 بيرسون حتى 3 باش تقدروا تاخذوا هذاك لو رونديفو. سينون راه ما غاديش تقدروا تاخذوه ضروري. هادي لا 3 ديال شوز اللي عطيتكم. وتامنين تاخذوا الرونديفو وتكونفيرميوه كلشي، غتامبريميوه. فيك خديتو الرونديفو غيوصلكم واحد الميل، ضروري تدخلوا لي كوردوني ديالكم، السميه الكنيه والميل ديالكم باش يوصلكم فيهم، يوصلكم كوم كور خديتو الرونديفو. داك الرونديفو ضروري البنات ما تكونفيرميوه 30 مينوت. هذيك 30 مينوت خاصكم ضروري تكونفيرميو لو رونديفو لي كونفيرميتو. الوغ دابا غنمشيو لي فورمولير اللي خاصكم حتى هما تيليشارجيو. ها هما انا غنخليهم لكم في لاباغ دانفو اللي ديالهم. ها هو هاد البروميير فورمولير، ها هو راه فيه جوج، واحد فيه جوج، الوغ غيكونوا 3، واحد فيه جوج تعمروه راكم عارفين دات نيسونس البيرمي وداكشي، والثاني حتى هو بجوجهم خاصكم تعمروهم. الوغ الحاجه الاخرى خاص تكون عندكم 4 ديال التصاور، ضروري يكون عندكم 4 لي فوتو. وشنو اخر غيكون عندكم البيرمي، ضروري ما ديوه معاكم لو جور دو رونديفو، ديو معاكم البيرمي ديالكم ديال المغرب لحقاش غياخذوه ليكم. وما تنساوش ديروا لي فوتوكوبي، تكون عندكم فوتوكوبي تحت منكم تبقى عندكم هذيك. يكون عندكم بيرمي 4 تصاور وديك لا فينيات ديال لويفي، ديروا اون كوبي الباسبور ديالكم وهذيك لا فينيات ديال لويفي. تكون عندكم اوسي ليبرجمون ديالكم فين ساكنين وداكشي.
وشنو اخر يكون عندكم. سينون بوغ انا ملي مشيت قالوا لي واش عندك ليفغي دو فامي، واش جبتي ان كوبي. الوغ تقدروا ديروا معاكم، سي با اوبليغاتوار مي ديروه تحت منكم. انا كنعطيكم كوكا ديروه تحت منكم، تكون عندكم اون بروف كوم كوا راه كاينه اون في كومون. سيتو هادشي اللي كاين في البيرمي، كتدفعوا ليهم sur place le jour du rendez-vous. صافي كيعطيوكم واحد لاتيستاسيون دو ديبو، زعما دو ديبو دو بيرمي، هي وشي وراق كتسينيو عليهم. صافي من بعد هذوك الوراق كيخليو لكم شي وراق كوم كوا ملي غيوصلكم راه وصلكم البيرمي وداكشي. هذوك كيبقاو عندكم، هادو تقدروا تسوقوا بهم عام، عندكم عام ديال بما وصلكم البيرمي ديالكم، راه كتبقى لكم هذيك لاتيستاسيون ديالكم تقدروا تسوقوا بها في فرنسا. انايا سولت لوروب ما نقدرش تسوق بها، الوغ جوست اون فرانس. وتا ما تقدرش تسوق في البلاد لحقاش ما غيكونش عندك بيرمي ديالك ديال البلاد، لحقاش غياخذوه ليك. هادي ضروري خاصكم تديوه معاكم لحقاش كياخذوه. الوغ سي تو. دابا غنكون ساليت معاكم لا فيديو، نتمنى تكون عجباتكم وفدتكم، عطيتكم دي زانفورماسيون. انا هادشي يلا كيدوزتو، واللي كنصح به انكم بنادم كيتستريسا بور الرونديفو، كيقول لا ما شديتوش هاد لا سيمين سي فيني، هادي غير بشويه عليكم. كيف قلت لكم جوج ثلاثه لي بيرسون يكونوا معاك في الدار سي بيان، شي واحد يشد معاك. الوغ نتيا خدامه كتاسيي باش تشدي الرونديفو وتكونفيرمي، واحد حتى هو اخر راه حتى هو كياسيي. سي بون سي تو. انايا كنت اسييت انا وراجلي تشديتو انايا بوغ لا دوزيام فوا هeureusement. يلا البنات دابا نكون ساليت معكم لا فيديو، نتمنى تكون عجباتكم. لا بروشين فوا غندير لكم ان شاء الله بوغ لا سيكوريتي سوسيال لا كارت فيتال، اشنو لي زيتاب حتى هما اللي درتو داكشي. ونتمنى تكون عجباتكم لا فيديو. يلا غرو بيزو، تشاو.